السلام عليكم تلاميذي الأعزاء، مرحبا بكم في القناة. الدرس ديال اليوم غنتكلموا على l'air qui nous entoure. والنغب هو الهواء من حولنا. قبل ما نبدا الدرس ما تنساوش ديروا لي اشتراك، تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد، واعجاب بالفيديو. اول حاجه غنتكلم عليها في الدرس اللي هي الاتموسفير تيرستر. النغب هو الغلاف الجوي الارضي. التعريف ديالو: l'air est uniquement situé dans une fine couche de quelques centaines de kilomètres d'épaisseur qui entoure notre planète. Cette couche d'air s'appelle l'atmosphère. هذيك الطبقة ديال الهواء كنسميوها الغلاف الجوي. الاتموسفير هو الغلاف الجوي. Il est constitué de 5 couches. Mais l'homme ne peut vivre que dans la première. كتحتوي هذيك الطبقة ديال الغلاف الجوي كتحتوي على 5 طبقات، ولكن الإنسان ما يمكنليش يعيش في لا بروميير كوش، في الطبقة الأولى اللي كتحتوي qui contient les 3/4 de l'air atmosphérique، اللي كتحتوي على 3/4 من الهواء اللي كاينين في الغلاف الجوي. كيف ما كتلاحظوا هنا في الصورة كاينين 5 طبقات ديال الغلاف الجوي، ولكن حنا الطبقات الأساسية اللي نتكلموا عليهم هما 4 طبقات. هناك طبقة تسمى بطبقة تروبوسفير، وهناك طبقة تسمى بطبقة ستراتوسفير، وهناك طبقة تسمى بطبقة الميزوسفير، وهناك طبقة تسمى بطبقة thermosphère. On distingue dans l'atmosphère 5 couches d'altitude différentes. كيف ما كتلاحظوا في هذا الطابلو لاحظنا اننا تكلمنا على 4 طبقات الاساسيين اللي كاينين في الغلاف الجوي. كاينه طبقه تسمى بطبقه تروبوسفير، كاينه طبقه تسمى لا ستراتوسفير، هناك طبقة تسمى بلا ميزوسفير، وهناك طبقة تسمى بلا تيرموسفير. كل طبقة عطينا لو نو دو لا كوش، عطينا السمية ديال الطبقة، عطينا ليبيسور ديالها يعني عطينا السمك ديال كل طبقة، عطينا لي بروبريتي دو لا كوش، عطينا الخاصية ديال كل طبقة، وعطينا لو رول، وعطينا الدور ديال كل طبقة. أول طبقة نتكلم عليها اللي هي طبقة تروبوسفير. ليبيسور ديالها بين 0 و 15 كيلومتر، يعني السمك ديالها بين 0 و 15 كيلومتر. لي بروبريتي دو لا كوش يعني الخاصيه ديال كل طبقه. هناك diminution progressive de la température de 15 degrés Celsius jusqu'à 56 degrés Celsius, contient les 3/4 de l'air atmosphérique qui permettant la vie sur Terre. بالنسبه للخاصيه ديال هاد الطبقه كتعرف انخفاض في درجه الحراره بين 15 دغري سيليسيوس و 56 دغري سيليسيوس. هاد الطبقه كتحتوي على 3/4 من الهواء اللي كاين في الغلاف الجوي. بالنسبه لكل طبقه خصكم ضروري تعرفوا البروبريتي ديال كل طبقه وتعرفوا لو رول ديال كل طبقه، يعني هاد الطابلو خصكم تحاولوا تحفظوه حيت ممكن تلقاو دي كيسيون عليهم في الامتحان. تعرف لا ديفيني باش تعرف، ممكن يعطيكم دي فراز ويقول لكم حنايا ان طبقه كنتكلم عليها. يعني الا كنتو نتوما عارفين البروبريتي ديال كل كوش ولو رول ديال كل كوش يعني ما تلقاوش مشكل، يعني الفراز كيف ما كانش غتعرفوا ان طبقه كتكلموا عليها. واش حنا كنتكلموا على لا تروبوسفير، او بيان حنا كنتكلموا على لا ستراتوسفير، او بيان حنا كنتكلموا على لا ميزوسفير، او بيان كنتكلموا على لا تيرموسفير. كيف ما قلنا هنايا قلنا طبقة التروبوسفير كتحتوي على 3/4 من الهواء اللي كاين في الغلاف الجوي. دابا نعطيو الدور ديال طبقة التروبوسفير. دون سات كوش كوس ديغولون تو لي فينومين ميتيورولوجيك، لا لو فون يعني هم الرياح، لا بلوي اللي هما الامطار. قلنا هاد الطبقة الدور ديالها هي انها كتكشف لينا عن جميع الظواهر ديال اللي كاين ديال الارصاد الجويه، يعني ظاهره ديال الرياح ولا ظاهره ديال تساقط الامطار. هذه هي الدور ديال هذه الطبقه، هي انها تكشف
عن جميع ظواهر الارصاد الجويه اللي كاين في الجو، سواء حركه ديال الرياح ولا تساقطات ديال الامطار. ثاني طبقه نتكلم عليها اللي هي طبقه لا ستراتوسفير. لا ستراتوسفير ليبيسور ديالها يعني السمك ديالها بين 15 كيلومتر ا 50 كيلومتر. هذا هو السمك ديالها بين 15 و 50 كيلومتر. Les propriétés de la couche: l'augmentation de la température avec l'altitude. هناك ارتفاع في درجة الحرارة. non contient aucun nuage. ما كيكون فيها كاع السحاب. contient le gaz d'ozone. كيكون عندي واحد الغاز ديال الاوزون qui absorbe la majorité des rayons ultraviolets. كتكون عندنا واحد طبقة الأوزون ولا غاز الأوزون اللي كيمتص ليا أغلبية لا ماجوريتي أغلبية ديال الأشعة الفوق البنفسجية. بالنسبة للدور ديال طبقة لا ستراتوسفير، الدور ديالها cette couche sert à bouclier protecteur empêche la majorité des rayons ultraviolets. يعني أشعة فوق بنفسجية ultraviolets هما الأشعة فوق بنفسجية d'atteindre la surface sur la terre. أن هالطبقة ديال الستراتوسفير الدور ديالها هي أنها كتدير دور ديال واحد الدرع الواقي اللي كيمنع لي اللي كيمنع ليا معظم الاشعه، اللي كيمنع ليا زعما الاشعه الفوق بنفسجيه. يعني هو كيعمل هاد لا ستراتوسفير يعمل كدرع واقي عن طريق منع معظم الاشعه الفوق بنفسجيه. كيحاول يمنع لينا معظم الاشعه فوق بنفسجيه، يعني كيحمينا من الاشعه فوق بنفسجيه. ثالث طبقه نتكلم عليها اللي هي لا ميزوسفير. لا ميزوسفير ليبيسور ديالها بين 50 و 85 كيلومتر، يعني بين 50 و 85 كيلومتر. Les propriétés de la couche: diminution rapide de la température jusqu'à moins 90 degrés Celsius. هناك ارتفاع سريع، انخفاض سريع في درجة الحرارة حتى كيتهبط ليا لا طومبيراتور ديالو حتى ناقص 90 دوغري سيليسيوس، يعني موان 90 دوغري سيليسيوس. Il nous protège des météorites qui brûlent. هي أنها كتحمينا ضد النيزك الذي يحترق. لا météorite. هذا هو الدور ديال طبقات الميزوسفير. enfin نتكلم على طبقات لا تhermosphère. l'épaisseur ديالها entre 85 و 500 كيلومتر، بين 85 و 500 كيلومتر. les propriétés de la couche: الخاصيه ديال هاد الطبقه هي ان لا température est très élevée، كتعرف واحد الارتفاع في درجه الحراره et pouvant atteindre plus de 2000 degrés Celsius، يعني لا température ديالو كتكون هي 2000 degrés Celsius. لو رول ديال لا thermosphère، الدور ديال هاد الطبقه contient un gaz ionisé appelé plasma et qui affecte la propagation des ondes radio، يعني qui يؤثر على qui affecte la propagation des ondes radio، يعني كيأثر لي على انتشار موجات ديال الراديو. هذا هو الدور ديال طبقات الترموسفير. بالنسبه لهاد الطابلو خصكم ضروري تعرفوا ليبيسور ديال كل كوش، وتعرفوا بروبريتي ديال كل كوش، وتعرفوا لو رول ديال كل كوش، حيت كيف ما قلت لكم قبل ممكن يتعطاكم في الامتحان سواء تعطاوكم دي فراز وانتم تكملوهم، سواء تعطاكم دي فراز كومبلي وانتم يقولوا لكم حدوا لي اين طبقه كنتكلموا عليها. واش حنا كنتكلموا على طبقه لا تروبوسفير، او بيان كنتكلم على لا ستراتوسفير، او بيان كنتكلم على لا ميزوسفير، او بيان
ثاني حاجه نتكلم عليها في الدرس اللي هي موفمون دير، يعني اون هي حركه ديال الهواء. كيف ما كتلاحظوا في هذا الشيما كنلاحظ ان هنايا لاغ فخوا لاغ شو. لاغ فخوا يعني الهواء البارد، وعندنا الهواء الساخن. الهواء البارد كينزل والهواء الساخن كيطلع كيف ما كتشوفوا هنايا. هايا لاغ فخوا ديسوند يعني الهواء البارد كينزل كيف ما كتشوفوا هنايا الفلاش، والهواء الساخن كيصعد، كنلقاو صعود ديال الهواء الساخن. ان زون ا باز تمبيراتير، هذه طبقه ا باز تمبيراتير، هذه الطبقه تعرف انخفاض في درجه الحراره. ان زون اهو تمبيراتير، هذه الطبقه هذه كتعرف ارتفاع في درجه الحراره، يعني لا خوا الطبقه كتعرف انخفاض في درجه الحراره حيت الهواء نازل، الهواء بارد نازل، بينما الهواء الساخن الصاعد هو عباره عن طبقه اهو تمبيراتير كتعرف ارتفاع في درجه الحراره. ان زون ا باز تمبيراتير كيتسمى اونتي سيكلون. هوت اونتي سيكلون اللي هو هوت بريسيون يعني كيعرف ارتفاع في درجه الحراره، ارتفاع في الضغط استسمح. وعندنا هاد الزون اللي كتعرف ارتفاع في درجه الحراره كتسمى ديبريسيون، كنسميوها دي، كنرمزوا لها بالدي. هذا كيتسمى بباس بريسيون يعني كيعرف انخفاض في الضغط. قلنا هنايا ان زون ا باز تمبيراتير، هاد الطبقه ولا المنطقه اللي كتعرف ارتفاع، المنطقه اللي كتعرف ارتفاع في درجه الحراره كتسمى اونتي سيكلون اللي هو كرمزوا ليه بقى هوت بريسيون يعني كيعرف ارتفاع في الضغط. بينما ان زون المنطقه اللي كتعرف ارتفاع في درجه الحراره كتسمى ديبريسيون كرمز ليها بالدي. باز بريسيون يعني كتعرف انخفاض في درجه الحراره. وكيف ما كتشوفوا هنايا الا جينا نعرفوا الحركه ديال الرياح، بالنسبه للحركه ديال الرياح دائما كتمشي من منطقه الضغط المرتفع نحو منطقه الضغط المنخفض، يعني كتمشي من ان زون ا باز بريسيون فير ان زون ا هوت بريسيون، يعني كتمشي ليا من منطقه الضغط المرتفع نحو منطقه الضغط المنخفض كيف ما كتشوفوا هنايا الفلاش. ليسونسيال هو اننا نعرفوا الحركه ديال الرياح. الحركه ديال الرياح هي اننا كنمشي دائما من زون ا باز بريسيون فير زون ا هوت بريسيون. نعطي واحد الكونكلوزيون. Si la température augmente dans une zone à l'heure, l'air échauffe et il devient léger. Celui-ci se dirige vers le haut. Par conséquent, la pression de cette zone diminue. Par contre, quand la température diminue, l'air se refroidit, puis il descend, et par conséquent se forme une zone à haute pression. كيف ما قلنا هنايا la température augmente dans une zone اللي كيعرف صعود ديال الهواء. الصعود ديال الهواء كيكون vers le haut يعني كيكون نحو الاعلى. par conséquent نتيجه ديال هذا الشيء لا بريسيون دو سات زون ديميني، الضغط ديال هذه المنطقه كيعرف انخفاض كيتسمى ديبريسيون وكرمزوا ليه بالدي كيف ما كتشوفوا هنايا. كون لا تمبيراتور ديميني ملي كتكون عندنا درجه الحراره منخفضه لاغ سو ريفخوا يعني الهواء كيكون بارد، بوي il ديسونت وكينزل. النتيجه ديال هذا الشيء سو فورم كيشكل ليا واحد المنطقه هوت بريسيون، كيشكل ليا واحد المنطقه تسمى بمنطقه الضغط المرتفع اللي هي كنسميها اونتي سيكلون. اونتي سيكلون كرمزوا ليه بأ. La différence de la pression entre deux zones provoque un mouvement horizontal de l'air d'une zone de haute pression vers une autre de basse pression. Et ce mouvement d'air s'appelle le vent. الاختلاف ديال البريسيون بين اختلاف الضغط
بين هاد جوج بين هاد المنطقتين بجوج بروفوك ان موفمون اوريزونتال، كيدير ليا واحد حركه افقيه ديال الهواء دين زون دو هوت بريسيون ديال المنطقه ديال الضغط المرتفع vers une autre de basse pression نحو منطقه الضغط المنخفض. سو موفمون هاد الحركه ديال الهواء كنسميوها لو فون اللي هي صابير الرياح، هذه هي الحركه ديال الرياح. نعطيو ديفينيسيون. لو فون الرياح est un mouvement horizontal. الرياح كتكون عباره عن حركه افقيه ديال الهواء دين زون دو هوت بريسيون ديال منطقه ديال الضغط المرتفع vers une zone de basse pression نحو منطقة الضغط المنخفض. يعني لو فون الحركة ديال الرياح هي عبارة عن حركة أفقية ديال الهواء، حركة أفقية ديال الهواء دين زون دو هوت بريسيون ديال المنطقة ديال الضغط المرتفع نحو منطقة الضغط المنخفض. كيف ما قلنا قبيله الرياح دائما كتمشي من زون دو هوت بريسيون يعني منطقة الضغط المرتفع vers une zone de basse pression نحو منطقة الضغط المنخفض. ما تنساوش، نتمنى تكونوا فهمتوا، وما تنساوش ديروا لي اشتراك تفعيل الجرس باش يوصلكم اي جديد واعجاب بالفيديو، وشكرا.